الوقت اللي رانا عايشين فيه، شوفي شي يقول لك، يعيش فيه التاجر والمتاجر والمهاجر والزدار وطولة العمر. ما قالش المتزوجة واللي تعشق فيه وخدمه، خدمة هي التجارة، معليش ده خدمة، سافري بعد تجيبي التجارة. بالمسافة تلقي كل يوم تلقي واحد، تدي واحد تبغيه يشيطك ولا يطك ويشربك المر، وتندمي على النهار اللي راطيتي فيه ال voyage، تروح لك الفيزا ويروح لك ال passeport. قال لك تسافر وتصحوا، مسافرة بدار السروج راحة وتتعرفي بالناس، كل يوم تشوفي figure، انت تشوفي غير figure ته الحب العشق. واش طاب العشق اختي؟ العشق كاع ماشي ça va، ça va pas. الدراهم يجيبوا العشق، الدراهم يجيبوهم وما يتبعوك، قسما بالله. ال money c'est ال money c'est ال money الزين تاع. ايوا وحين نقول لك اختي مدام، كي تسافري تعرفي الناس، كل يوم تشوفي figure، تتزوجي هذا بيبي تلقي اخته هما مشيطينك، كحلوا لك اليوم، تفكري هذا ربي ربي كون غير قدرت كيما قالت نوال، ربي ربي واش داني.